ايش تلعبون؟ لعبة كراك. اليوم علوش ومهدي منزلينهم لعبة من الصبح لحد الآن. ايش تلعبون؟ لعبة كراك. كرافت. ولك الو. شباب لاعبين هاي اللعبة؟ علوش، كم مرحلة كملت؟ ما 3 أيام يلا نزلت. 3 أيام والله نزلت. كم مرحلة عبرت؟ 3؟ كم مرة أخذت لك؟ مهدي زعل. مهدي هذا وين؟ شوفوا، يلا قوم انزل لك اياها. قوم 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 بابا. نرجس وين نرجس؟ ها، يلا قوم. بس يكبر خليه ينزلها يكبر. سنجوبة وين سنجوبة ونرجس؟ بعد ساطور. ألو. شنو بعد زعطوط؟ علوش اسكت، يلا قوم ولك العب. الو. قوم العبها يلا. والله مو لعب ساطور عدل هذا. يلا يلا مهدي قوم. حسين. يلا بابا. ما وين نرجس؟ وين عدة مالتي؟ ها؟ يلا لمها لمها. شنو؟ هذا. بلايس مالتي بابا. وين جبته؟ جبته. لازم تلوع يا والله. ايش تلعب بالعدة مالتي؟ عادي. عادي. هدي اليوم شو مطلع؟ عادي. طلعت العدة مالتي. ايش تريد تسوي؟ ها؟ طيب طيب بابا. نرجس وين نرجس؟ وين الكتر؟ وين الكتر اللي قصيرات؟ ها؟ كتر اللي قصيرات وين؟ ايه؟ ودر نفس فحص. بعد نفس الفحص ابو القلوب ما يعرف. وينه؟ هذا شو يسوي؟ طلعوا خليه. شو ما يشتكي. فوق فوق على النقطة، على ذيك النقطة فوق خليه. يلا بابا لم العدة، يلا لمها لمها خلينا نحل. يلا يلا لمها لمها. مو هيك بابا، مو هيك. يلا راح نروح نصلح اليوم انا ومهدي. يلا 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 خل نروح. يلا امشي وياي للشغل. يلا يلا خل نروح. وصلنا مهدي، وصلنا. يلا وصلنا. هاي نرجس. السلام عليك. وين؟ عوفه عوفه. يلا تعالوا تعالوا نروح للشغل. يلا. هلا سنجوبه، اليوم ماكو انا. ما يكلوش. يلا قوم يلا، مو نريد نبدل النقطة. تروح وياي لو ما تروح؟ اروح. يلا انا نجوبة البيت كذا. بابا ماما انا جوع. ايه الحين بابا. انا وياكم بالخمسة بس هذا ما مو هسه نروح بابا، بعد شوي. مهدي ما ناخذه مهدي. لا. نرجس زعلانة هي مهدي مو؟ خلي يولون. يلا قوم. قوم. يلا لا يلا راح نجيب بكانك زينب. شوف زينب تضحك عليك. يلا مهدي قوم. قوم بابا. يلا تروح يلا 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 متابعين يتابعون هيك يقول مهدي لازم يجي انا. يلا المشترك في القناة. انا جوع، انا جوع. يلا مشترك في القناة. انا جوع لايك. انا جوع. مشترك بالقناة. شارك القناة وطق لايك. يلا يجيكم اشتركوا بالقناة وحطوا لايك. كذا حطوا لايك. لايك وشارك القناة. يلا يلا بابا حتى العصر اوديكم للمدينة. هسه يلا خلينا نصلح الدقمة ونروح انا وياك ونرجس. نرجس هم تروح وزينب. انا ما جوع. وين تروحون للمدينة لو لخوالكم؟ ادينا. للمدينة. يلا تعالوا. نرجس وين نرجس؟ نرجس وين؟ نرجس طردناها. انا لو ما تقبل انا. نطتك رمانة تقول؟ ما هذه ترى انت هم نطردك من الفريق، دير بالك. ليش؟ يا الف غير تطلع معي للتصليح يلا اعطيك الف. ها؟ ولك الو. الفلوس اللي اعطيتك اياهن؟ هل ما تعطيهن؟ يلا وديهن. نرجس نرجس ايش فيك بابا؟ من ياك؟ كتلوك؟ يلا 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 لا تبكين. نرجس قولوا مشترك بالقناة. يلا قولوا bye bye.